Donc, comme objectif de la leçon, on va voir comment définir un synonyme. كيفاش غادي نعرفوا شنو هو السينونيم، شنو هو المرادف. connaître la nature des synonymes، انواع لي سينونيم اللي كاينين، انواع المرادفات. on va voir une conclusion، غادي نشوف واحد الخاتمه اللي كيما ديما كنجمعوا فيها كاع داكشي اللي قرينا. et quatrièmement des exercices pour nous entraîner. دونك اولا qu'est-ce qu'un synonyme، شنو هو السينونيم اللي هو شنو هما المرادفات باللغه الفرنسيه. le synonyme d'un mot est un autre mot qui a le même sens ou un sens voisin. donc le synonyme d'un mot هي مرادف كلمه، le synonyme ديال واحد الكلمه est un autre mot يعني كلمه واحده اخرى qui a le même sens ou un sens voisin اللي عندها نفس المعنى. دونك الكلمه المرادف باردون لو سينونيم او المرادف ديال شي كلمه هو كلمه اخرى كتعني نفس المعنى ديال الكلمه الاولى اللي عندنا، ولا عندها شي معنى مقارب يعني سونس فوازان يعني معنى متقارب. سوفون يعني ديما ولا لا بلوبار دو طون يعني في اغلب الاحيان il en existe plusieurs يعني كيكونوا بزاف. ديما كتلقى لو سينونيم ديال شي كلمه كتلقى بزاف ديال لي سينونيم ديالها. مثلا كتلقى فواتور تقدر تلقى فواتور، تقدر تلقى فييكول، تقدر تلقى اوتوموبيل. دونك كاينين بزاف، ما كاينش غير واحد، كيقدروا يكونوا بزاف. Ces mots sont très utilisés car ils permettent d'écrire sans se répéter. يعني هاد الكلمات لي سينونيم باش كيعاونونا مثلا كان عندنا واحد التكست وبغيت نعاود واحد الكلمه تفرض عليا اني نعاودها بزاف د المرات. من الاحسن انني ما نعاودهمش بنفس الكلمه، نقدر نعاودهم اش كنقول انا، نقدر نعاودهم بدي سينونيم باش ما تكونش عندي اون ريبيتيسيون، باش ما تكونش عندي واحد الحاجه كتعاود. نقدر ندير في عوض المره الاولى نكتب فواتور، والمره الثانيه باش ما نعاودش نقول فواتور باش ما نخسرش النص ديالي نبقى نعاود الكلمه، نقدر نقول اوتوموبيل، ولا مره اخرى عاوتاني الا تفرض عليا نعاودها نقدر نقول فييكول. Donc on va donner des exemples. عندنا هنا voilier, navire, paquebot, barque. Donc sont des synonymes du mot bateau. هادو كاملين الكلمات اللي شفتو لا فوالي نافير باكلو بارك، هادو كاملين لي سينونيم ديال كلمة باطو. Un synonyme de permettre peut être يعني accepter, autoriser, consentir, dénier et tolérer. يعني هادو كاملين تا هما دي سينونيم او مرادفات لكلمة permettre. بحال دابا في لو بروميير اكزومبل ان فوالي هو القارب الشراعي اللي تا هو لو سينونيم نقدروا نقولوه على باطو. داكوغ، حتى هو سينونيم ديال باطو، واخا ما كيعنيش 100% باطو عادي، ولكن راه عنده معنى متقارب. نافير اللي هو القارب ولا السفينه اللي تا هي كتعني نفس تقريبا نفس المعنى ديال باطو او معنى متقارب ليه. نفس الحاجه بالنسبه ليكزامبل بيرميتر يعني كتمكن ليا ولا كتاوتوريزي يعني حتى هي كتمكن ليا ولا كتخول ليا الصلاحيه. يعني هادو كامل كلمات كيعنيو تقريبا نفس المعنى ديال بيرميتر. دونك سو سون دي سينونيم. La nature des mots de la même sens, pardon. La nature des mots de même sens يعني un mot est un autre mot de même sens proche indique ou voisins sont toujours de même nature. يعني الا كنا كنديروا جوج ديال الكلمات كما قلنا دي سينونيم سوا عنده نفس المعنى ولا معنى متقارب، خاص ضروري يكون عندهم نفس الناتور، تكون عندهم نفس الطبيعه. مثلا غادي نفهموا هادشي مجموعين. par exemple premièrement un synonyme d'un verbe est un verbe يعني لو سينونيم يعني المرادف ديال الفعل خاص يكون فعل. ما يمكنش يكون المرادف مثلا ديال الفعل يكون اسم، ما يمكنش. خاص يكون مترادفات يعني لي سينونيم واخا يكونوا في المعنى متقارب ولكن خاصهم يكونوا في نفس الطبيعه. يعني هنا كما قلنا لو سينونيم ديال ان فيرب هي ان اوتر فيرب يعني المرادف ديال الفعل اللي هو فعل. باغ اكزومبل بيرميتر و اوتوريزي سون دو فيرب يعني بيرميتر و اوتوريزي سون دي سينونيم بجوجهم هنا افعال. لو دوزيام اكزومبل دونك لو سينونيم بور نو est un autre nom يعني لو سينونيم مرادفات ديال الاسم كيكون اسم واحد اخر، ما غيكونش فعل ولا نعت ولا حال، كيكون اسم حتى هو. باغ اكزومبل فواتور اوتوموبيل يعني هادو دي سينونيم وبجوج بهم اسماء. داكوغ.
troisième exercice, un synonyme d'un adjectif et aussi un adjectif. يعني هنا المرادف ديال adjectif ديال واحد نعت هو نعت واحد اخر ولا حاله واحده اخرى. دونك ما يمكنش لهم يكونوا مختلفين، خصهم يكونوا بجوجهم باردون دي adjectifs. باغ اكزومبل glacial et gelé هادو بجوجهم دي synonymes، دونك بجوجهم دي adjectifs. Conclusion, pour terminer, un synonyme d'un mot est un autre mot qui a le même sens ou un sens voisin كما قلنا. مرادف الكلمة يعني كيكون كلمة بحالها كتعني نفس المعنى ولا كيكون عندها معنى مقارب، يعني هادو بجوج كيتسماو المرادفات ولا كيتسماو لي سينونيم. Exemple, heureux, le synonyme ديالها هو content، donc بجوج بهم هادو sont des synonymes. D'accord. On passe aux exercices pour nous entraîner. دونك هنايا غادي تحاولوا توصلوا بخط ولا بسهم الكلمات اللي عندهم نفس المعنى ولا معنى متقارب. دونك هنا غنوصلوا لي سينونيم او المرادفات. relier les synonymes entre eux يعني جمع بينات المرادفات. غنخلي لكم واحد المولى باش تفكروا. نتوما حاولوا ديروا بوز لا فيديو باش تفكروا على خاطركم، ولا قلبوا في لو ديكسيونير قلبوا في لو ديكسيونير باش يسهل عليكم الامر. ما كنتش عارفين الكلمه اول مره، اما الا كنتو عارفينها خرجوا ليكزارسيس ديريكتومون. دونك هنا اون باس على كوريكسيون. دونك فواتور، لو سينونيم ديال فواتور هو فييكول كما قلنا، سياره او عربه كيعنيو نفس المعنى او معنى متقارب. دونك سو سون دي سينونيم. جولي et adorable، جولي يعني جميل و adorable هي محبوب، تقريبا عندهم نفس المعنى او معنى متقارب. ce sont des synonymes. هنا aimer et admirer كما كتشوفوا بجوج بهم ce sont des verbes. ياك aimer c'est un verbe و admirer c'est un verbe وكيعنيو نفس الحاجه او un sens proche ou un sens voisin. donc كما proche au voisin تا هما ce sont des synonymes. donc هنا aimer يعني احب و admirer يعني حتى هي احب بواحد المعنى واحد اخر غير هي بدرجات، ولكن بجوج بهم كيعنيو احب. donc ce sont des synonymes pardon. et pour le quatrième exemple, donc drôle يعني مضحك وكوميك حتى هي كتعني مضحك بطريقه اخرى، ولكن ce sont des synonymes حيت كيعنيو تقريبا نفس الحاجه.